أيها المؤمنون عباد الله، إن الله تعالى قد أجرى إنزال المطر من السماء وفق علمه وحكمته ورحمته، فينزل جل في علاه من الماء بقدر معلوم. قال جل في علاه: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. ثم ينتفع منه الناس بأنواع من الانتفاع، فمنه ما ينتفع به الخلق في شربهم وسقيهم وفي سائر منافعهم. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون، ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. ومن الماء النازل من السماء ما يخزنه الله تعالى في باطن الأرض لينتفع منه الناس في مستقبل معاشهم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه. وقال جل في علاه: وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. أي لستم أيها الناس من يتولى خزن هذا المال، فملكه لله وحفظه لله، فهو الذي له خزائن السماوات والأرض، وإن من شيء إلا عندنا خزائنه.